انتبه، نأكله يوميا في رمضان. إنه يدمر الدماغ، يسبب التهاب وتضخم البروستاتا، ويسبب الضعف والعقم لدى الرجال ومرض السكري، وهو سبب أمراض القلب والتهاب وتشمع الكبد والفشل الكلوي، ويميت الخلايا الحية ويخزن السموم في جسمك. لا تستهن به، فهذا ما يفعله. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وادعمنا بإعجاب لنستمر بنشر المزيد من الفيديوهات. وإذا كنت قد تناولت السكر الأبيض أو المحليات الصناعية أو الدقيق الأبيض في رمضان، فقم بإيقاف الفيديو للحظة واضغط لايك واشترك في القناة وفعل جرس التنبيهات لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. إنه ناقوس الخطر في الوقت الراهن. أصبحنا ندرك أكثر فأكثر أهمية ما نستهلك، وبين أيدينا شيئا نتناوله في رمضان إنه سم قاتل ويدمر الدماغ ويسبب مرض السكري وسرطان البروستاتا. في البداية سنوجه هذه الأسئلة لكل متابع: هل تشعر بحاجة متزايدة لتناول الأطعمة السكرية في رمضان للشعور بالشبع؟ هل تشعر بتراجع طاقتك خلال فترة الصيام؟ وماذا عن انتفاخ البطن بعد الإفطار؟ وهل تعاني من زيادة الوزن واضطرابات النوم وربما مشاكل في الجلد والبشرة والشعر وتقلب المزاج؟ إنه المتهم الوحيد، إنه السكر، وهذا ما يفعله في جسمك وفق أحدث الدراسات العلمية المؤكدة لعام 2022. والعنوان الأول الذي خلصت إليه العديد من الدراسات البحثية أن تناول كميات كبيرة من السكر الطبيعي أو المكرر أو المحليات الصناعية تسبب العديد من المشاكل في جسمك. والمفاجأة الصادمة أن السكر الأبيض يوجد في جميع المنتجات الصناعية تقريبا، كذلك في المشروبات الغازية والأطباق المجمدة والعصائر والصلصات والمعجنات، فضلا عن الشوكولاتة وغيرها من الأطعمة الحلوة. كيف يؤثر السكر على جسمك وعقلك في رمضان؟ يعتبر الجلوكوز هو نوعا من السكر الموجود في معظم الأطعمة التي تتناولها، ويعتبر المصدر الرئيسي للطاقة في الجسم. وفي حال استهلك الناس كثيرا من الأطعمة الحلوة والسكرية كما يفعل أغلب الناس في رمضان، فإنها تسبب ارتفاع مستويات الجلوكوز في الدم بسرعة كبيرة، ونتيجة لذلك يطلق البنكرياس الأنسولين لمحاولة تنظيم نسبة السكر في الدم وتوزيع كل هذه الطاقة على الخلايا. ومع ذلك بمجرد نفاذ هذا المخزون من السكر تتراجع طاقة الجسم بشكل مفاجئ، مما يدفع عقلك لإرسال إشارات تنبه الجسم أنه بحاجة إلى تزويده مرة أخرى بالسكريات. وهذا هو الإدمان الذي يجعل البنكرياس يعمل بشكل دائم دون راحة، ويعرضك لخطر الإصابة بمرض السكري من النوع الثاني بنسبة 77%، وأيضا يسبب العديد من المشكلات الصحية ويجعلك مرشحا للإصابة بالعديد من الأمراض الباطنية. وليس هذا فقط، اتباع نظام غذائي قائم على استهلاك كثير من الأطعمة الحلوة يمكن أن يتلف جهازك الهضمي ويسبب شلل حركة الأمعاء. بالإضافة إلى ذلك تسبب الأطعمة التي تحتوي على كربوهيدرات الغازات المعوية والانتفاخ والإمساك الشديد. وكما أن الإفراط في استهلاك السكر يرتبط ارتباطا مباشرا بزيادة الوزن. فإذا كنت قد اكتسبت وزنا، من المهم أن تقوم بمراجعة عاداتك اليومية، فهذا السكر الذي تتناوله دون أن تعلم ويدس إليك في كل المنتجات الصناعية يسبب لك جميع الأمراض المزمنة التي ستواجهها طوال حياتك. وكما أن الأشخاص الذين يستهلكون كثيرا من الأطعمة الحلوة يكونون وفق أحدث الدراسات عرضة للإصابة بالسكتات الدماغية والجلطات الدموية والإصابة بمرض السرطان على المدى البعيد والإصابة باضطرابات النوم على المدى القريب. ودعونا نشير أن نوعية النوم تتأثر بشدة بالنظام الغذائي، ويمكن أن يؤدي اتباع نظام غذائي غني بالسكريات والدهون إلى تعرضك لمشاكل في النوم بصفة متكررة. والخبر الغير سار أن تتناول السكر مع قلة الحركة وارتفاع الأنسولين يساهم في زيادة الترسبات بالأوعية الدموية، مما يرفع من خطر الإصابة بالنوبات القلبية أو السكتات الدماغية. كما يقول أخصائي الطب الباطني الألماني يوهانس جورج فيكسلر أن البشر أفرطوا في استهلاك السكر بشكل مذهل، الأمر الذي حول هذا الغذاء
الغذاء إلى خطر مدمر على الصحة. كما أن علاقة السكري بالمشاكل الصحية ظلت لفترة طويلة محجوبة عن العامة، لكنها اليوم وثقت بشكل قوي. كما تتوفر الأدلة على تقليص لاستهلاكك اليومي من السكر أنه يقلل من خطر زيادة الوزن والسمنة وتسوس الأسنان والعديد من المشكلات الصحية. السؤال الذي يطرح نفسه وبقوة: ما الفوائد التي ستجنيها من إعدام السكر في بيتك؟ أولا، تقليل خطر الإصابة بالتهاب البروستاتا، وتقليل خطر الإصابة بالسرطان، وتقليل خطر الإصابة بأمراض الكبد، وتقليل خطر الإصابة بتسوس الأسنان، مما يجنبك ذلك الألم الفظيع للأسنان والعلاجات التي قد تكون مكلفة ماديا. تقليل خطر الإصابة بزيادة الوزن والبدانة، فعادة تكون الأغذية الغنية بالسكر تحتوي على الدهون وتكون غنية بالسعرات الحرارية، مما يعرضك لاحتمالية أكبر لتناول المزيد من السعرات أكثر من حاجتك اليومية، وبالتالي زيادة الوزن الذي سيجلب لك العديد من الأمراض. قلبك سيكون أفضل، إذ تشير المعطيات إلى آثار سلبية للسكر على صحة القلب والشرايين. كما أنه عند تقليل السكر فإنك ستجد الفرصة لتتناول أغذية صحية عوضا عنه، مثل الفواكه والخضار الكاملة ومنتجات الحليب ومنتجات الحبوب الكاملة، مما يعني حصولك على مقدار أكبر من الفيتامينات والمعادن والألياف الغذائية. وكما يعد الأخطر من تناول السكر هو تناول الخبز الأبيض، وخصوصا في رمضان. فعلى الرغم من أن الخبز بشكل عام غني بالسعرات الحرارية والكربوهيدرات، ولكنه فقير جدا بالمغذيات والعناصر المهمة مثل البروتين والدهون والألياف والفيتامينات والمعادن، مما يشكل خطر كبير للإصابة بمرض السكري والتهاب البروستاتا وأمراض ومشاكل الجهاز الهضمي. وبسبب فقر الخبز الأبيض للألياف المهمة، فإن تناوله في رمضان يسبب لك الإمساك الشديد، وكما قد يصل بك الوضع للإصابة بالبواسير وزيادة فرص الإصابة بسرطان القولون. وكما أن الخبز الأبيض غني جدا بمركب الجلوتين، والذي لا يتحمله جهازك الهضمي، وهذا هو المسؤول عن مشاكل كبيرة للناس مثل آلام المعدة والإسهال، النفخة والغازات، الإصابة بفقر الدم ونقص المغذيات، والإصابة بالسكري من النوع الثاني. وكما أن القمح والحبوب بشكل عام تحتوي على مركب حمض الفوليك، وهو عنصر يرتبط عادة بمعدن الحديد والكالسيوم والمغنيسيوم ويمنع امتصاصها في الجسم. وعادة ما يعاني الأشخاص المدمنون على تناول الخبز من سوء التغذية، خطر الإصابة بالتهاب البروستاتا وتليف الكبد والإصابة بمرض السكري من النوع الثاني. وكما أن الخطر الأكبر يكمن في زيادة نسبة دهون البطن، فتعد دهون منطقة البطن بأنها نوع خطير جدا من الدهون، وإن تناول الخبز الأبيض يزيد من نسبة هذه الدهون، والتي تشكل خطرا على صحة القلب والأوعية الدموية. رفع مستويات السكر في الدم بسبب افتقاره للألياف، فإن عمليات هضم الخبز الأبيض تتم بسرعة عالية جدا، مما يرفع سكر الدم بشكل مفاجئ بعد تناول الخبز. هذا الأمر يسبب مرض السكري على المدى البعيد. زيادة الجوع والتسبب بالسمنة. الخبز الأبيض يحتوي على كربوهيدرات يتم هضمها بسرعة كبيرة، مما يؤدي إلى رفع السكر في الدم بشكل أعلى مما يفعله العسل والسكر الأبيض والمحليات الصناعية. وهذا يعني أن الخبز يوفر طاقة سريعة للجسم، وسرعان ما يبدأ الجسم بتخزينه على هيئة دهون تتراكم على الكبد، وكل هذا يؤدي للشعور السريع بالجوع بعد تناول الخبز الأبيض، وبالتالي الإفراط في تناول الطعام مما يسبب السمنة. تحفيز الإصابة بالاكتئاب. إن تناول الخبز الأبيض له تأثيرات سلبية واضحة على مزاج الإنسان تتمثل في الاكتئاب، وهذا الأمر عادة ما يرتبط بالأطعمة التي لديها مؤشر جلاسيمي مرتفع مثل الأطعمة الغنية بالكربوهيدرات المعالجة. مشاكل الفم والأسنان. يحتوي الخبز الأبيض على مستويات عالية من الكربوهيدرات المعالجة وغير المفيدة، وهذه لها علاقة وثيقة بتسوس الأسنان والعديد من مشاكل الأسنان الأخرى. مشاكل في الكبد. الخبز الأبيض المصنوع من الحبوب غير الكاملة يزيد فرص الإصابة بدهون للكبد غير الكحولي، بينما يساعد تناول الخبز والأطعمة المصنوعة من الحبوب الكاملة على خفض فرص الإصابة بدهون الكبد بشكل ملحوظ.
وأخبرنا الآن، هل تغيرت نظرتك تجاه تناول الخبز الأبيض أو السكر الأبيض أم لا؟ إذا كانت الإجابة هي نعم، فأنت تنقذ نفسك من خطر الإصابة بالكثير من الأمراض المزمنة. وأما إذا كانت إجابتك لا، فننصحك بمشاهدة الفيديو مرة أخرى والبحث أكثر عن أضرار هذان السمان، السكر الأبيض والخبز الأبيض. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.